عيش ونص ودرار، مثلك مثل المرجان، مثلك مثل المرجان. ما راك ذهب ولا نحاس، لا فضة تشبه رصاص، ناوي بيك نعلي الساس، راني مثل الشمعة اللي تخلص. اللي كسبك رابح ما خسران، انت رزقي وانت الامان، لون بهاك تعجب كل انسان، سومك غالي في كل مكان، مثلك مثل المرجان. شوفي نقول لك حاجة، ما تطوليش. هي صح باي. انعم بابا. شحال حطيتي في البنكه؟ هيك سمعت خبر المرجان، فرحه جابتني نجري. حافظي فيا من وليدي خالتي سمعت وليدي دار كل مرة لك باقي مشغول. الشيفور ما غايبة. يستنانا سيدي نوصلوك معانا في طريقنا وهكا نحكيو. 4:30 واسوان نكون عندك. صح كيما واش قلت انا يسرق؟ شنو جيبهم عندي هذا؟ صاحبك جمال. عندي بزاف ما تلاقيتوش. في رايك يسلفني؟ ياك انا اللي نبيع. واحد ما يقدر لك. ما تخميش، حسابها راني قارية. واش دير؟ يا هو اللي خاسر في l'affaire، حنا خبزناه مع السي العربي. غدوه ان شاء الله نبداو الخدمة. راني نحس في روحي ضايع يا نسيم. انت اللي وصلت روحك لهذا الشيء. كرهت السهرات. منك بصح؟ كاش نهار قلت لك هاد الهضرة؟ راني فرحانة. راني حاب نخدم ونضمن العقوبة. الخدمة تهنيك وتسقم لك الراي. بصح ما عندي ni diplôme ni مستوى، حياتي كامل وانا نبزنس. شوف خدمة شد بها يدك. حتى الخدمة تاع العساس ولات بالدبلوم والمعرفة. راني حاب ندير مشروع يبدل لي حياتي ونرجعو كيما زمان، وانتي لازم توقفي معايا. باش نقدر نوقف معاك انايا؟ نبيعو الدار. غير هذه ما تعاودش تقولها. نعطيك كلمة يا نسيمة، في عام نشري لك ما خير منها. لا لا ما نبيعش. راني عارف بلي نص الدار تاعك، بصح هذا هو الحل باش نرجع نبيل تاع زمان. وراني قلت لك نرجع لك الدار، ولا راكي خايفة على الدراهم نكتب لك ورقة تضمني بها حقك. وين نسكنو؟ عندي يما. عندي يماك واختك سميرة، على بالك بلي ما يحبونيش وانت دائما تضارب معايا على جالهم. كي جات يما خطره الاخرى صرا مشكل. هي اللي بدات. جيت ضربت معاك ولا قلت لك كلمة؟ لا لا. راني بديت نفيق يا نسيمة خلاص، وما دامني معاك واحد ما يقدر يمسك. ولا شتي روحك ما تقدرش تسكني معاهم نكري لك. واش قلتي؟ واش دير الحشا؟ انا نروح ندير دوره ونجي نتعشاو كيف كيف. لميتيهم كامل؟ ايه كامل. خلي عليك خلي. نعاونك ومن بعد نوجد العشاء. لا لا، روحي توجدي العشاء بنتي، روحي. هذا وقتها. لا أهلين. واش رايك في مساء ماما. مساء الخير بنتي. واش راكي؟ الحمد لله. ما عليكش؟ شوية راني. تنعاونك. خلي عليك، ريحي بنتي ريحي. حابة تخدمي؟ روحي الكوزينة وجدي العشاء. ما تسمعي لهاش، روحي تريحي، راكي من الصباح وانتي واقفة. كملتي الكلام تاعك؟ نقول لك كيف خرج، ما تامنيش عقلك. انا بالي خرج هايل، على الورقة déjà عجبني. ربي يوفقك بنتي. ان شاء الله ماما. اسمعي، وقتاش ديروا المعرض تاعكم؟ خولي تقول لو قريب وما نعرف. ان شاء الله ديروه بالخف، كدا هما الناس تسمع بيكم. انا نوجدو، قالت لنا كي نكملوا les modèles كامل نبداو المعرض. ان شاء الله يدير لك شهره كبيرة. سمية الحمد لله ربي اللي طيحني في معلمه حنينه وتفهمني الفن التقليدي. ايه حبيبتي راهي تربح فيه بزاف. شيا يا طفله المخلوقه لاباس عليها، كاين الهام. حبيبتي اللي عندهم دراهم هما اللي ما يشبعوهمش. اواه الفن التقليدي ما تربحش فيه، هي ما تخيط العادي بزاف. يعيشك يا رب. الحمد لله. انا دايما شبعت. ما كليت والو وليدي. او كلا وشبع، او كلا لاباس عليه. نروح نكمل العشاء مع نسيمة. واش تكذب على مرتك؟ صحيت، يعطيك الصحة يا الإمام. توحشتو بزاف. راه قريب يكمل ويرجع لنا بالسلامة. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله نفرح به. مازال كيما ولا تزوجه؟ ايه نزوجو. قلت لك باللي العربي ضرب لي معنا على بنته. بدل رايو. العربي بدل رايو او يستنى في غير وقتاش يرجع. اما لا وراه المشكل باش نفرح بوليدي. هو وين يسكن يا لالا؟ الدار واسعة فيها غير انت وانا. الهام يجيب لها ربي مكتوبها. انت كل حاجة عندك سهلة يا فريدة. وانت تصعبها. انا نصعبها. قلت لك باللي عماد ما راش يسكن معنا، بالك واحد يسكن وحده. يسكن معايا، حبهم كامل يروحوا ويخلوني وحدي. لازم يسكن معايا. واش سكت يخوف؟ وش بيكي ماما؟ حابة تزوج عماد وتسكنوا معاه. ايه يسكن معايا، حبهم كامل اللي يخلوني ويروحوا. يا ماما الجيل نتاع دوكا كامل يحبوا يسكنوا وحدهم. عماد وليدي يحبني يسكن معايا. بربي ان شاء الله راح يسكن معانا. ما كان تقلقي يا ماما، عماد خويا يسكن معاك. هكذا فرحتي هكذا. ها نحبك تهضر. نبيل روح نحتاجك. فريتها مع مرتك. درت واش قلتي لي بالحرف. راح تبيع الدار. راهي قبل 90%. مازالها شوية خايفة من السكنة معاك، بصح انا قنعتها. ايه انا ثاني لازم نبدا نكون معاها مليحة. نسيمة عاقلة تقدري تمشيها كيما تحبي. عاقلة تبان لك برك، بصح معليش على جالك نحملها. راني نعرفك حنينه. ايه يا ولدي طلعوا لها القرون، لازم نقصهم لها وهدرتي هي اللي تمشي. الفن وش من فن هذا؟ راكي تكذب على روحك ولا؟ هذه هي صنعته. صار وانا نقسم روحي على 14، نلتهى بالبابورات، نلتهى بخدمتي، التجارة ديالي، وتزيد شربيكات تاع الرزق اللي خلاو لك هذا. هذاك الله يرحمه ويوسع عليه. تقدري تلحقيه، الجبانه ماهيش بعيدة. بعيد الشر عليا. وليدك كوني مهنية، انا وبنتي نخدموا عليه، دراهم ما يخصوش. وليدي ما يهموه لا الدراهم لا اللبسه لا الماكلة، اللي يهمو القيطاره نتاعو مسكين. انا بركات، انا نروح خير لي. كل يوم متشابكين. ايه على الكلام اللي راه يقول فيه باباك، انا ووليدي وهو وبنته والجبانه ماهيش بعيد وما نعرف واش. عنده الحق بابا، ما يقدرش يعاونو شوية ويدير الموسيقى شوية. وليدي ما يحب لا البحر لا التجارة، يحب الفن، هذا مكان والبركة فيك. انا ما نقدرش نتلها بالخدمة تاع بابا اكثر من خدمتي. هكذاك وراكي معاوناتو باباك، وعصام يخدم واش يحب وكيما تنفحلو. عندك الحق. خيرة ما تنسايش تروحي تجيبي الحليبه. خولة راكي فاهمة؟ خاطيك ماهيش مرة الأولى. بصح الحوايج راهم تبدلوا هاد الأيامات. المهم رايحين نهربوا المرجان وهاد الشيء مولفين به. إلا احتجتي أي حاجة عيطي لي في ال portable. بابا وش بك؟ راني موالفة. الأمان. بسلامة. السلام عليكم. صباح الخير. واش راكي اسماء؟ لاباس؟ انا عم توفيق، كيش ما سحقيت؟ خليني انا نتكفل به. مالا ندخل عند سي العربي. الو صالح. خولة تفضلي ريت. ما نضيعوش الوقت، هيا نروحو نجيبو سلعه. اول موعد ما بيناتنا، شربيش معايا حاجة؟ قلت لك ما نضيعوش الوقت. تفضلي ريحي. كاين شي صوالح تبدلوا ولازم نعس رواحنا. واش تشربي؟ ما نشربش. موالفه تهربي المرجان؟ علاش راك تسقسي؟ باه نعرف كيفاش الخدمة معاك. ما تخافش. تاكل على روحك. تبعيني. صباح الخير يا وجه الخير. اقعد. لا كان يجي باباك. جيت باش نقول لك برك، جيت نعرضك اليوم الغدا تقبلي؟ بصح نتفاهموا نروحوا بصح على حسابي. معليش بصح نقولك شنو حابة ناكل. واش راكي حابة تاكلي؟ حابة ناكل البوراك. هذيك هي، حتى انا نعرف واحد جاي في حي شعبي عنده واحد البوراك بزاف شباب. خلاص تفاهمنا؟ تفاهمنا. هاي صحة. سقسيت عليه كيشتك عجبتيه. كتبتها على جهل. حب ماشي قامتي وانتي هي حبيبتي، حب ماشي قامتي. واش بك تضحكي؟ تفكرت حاجة برك. الو صالح. وعلاه من الصباح وانا نعيط لك وانت ما تهزيش. كنت مشغولة. لازم نتلاقاك اليوم. وقتاش؟ اليوم. ما نقدرش اليوم، غدوة نحاول. راهي نحتاجك، لازم نشوفك اليوم. واليوم ماشي غدوة. علاش؟ كش ما سحقيتني؟ كي نتلاقاك نحكي لك، ما نقدرش نقول لك في التليفون. على سيليا. يا اخي قلت لك كي نتلاقاك نحكي لك. وهذيك واش عجبك فيها؟ ما تكثريش الهضرة بزاف، ومن بعد نعيط لك باش نتلاقاو. ما نقدرش اليوم. قلنا اليوم، وصالح كي يقول اليوم ماشي غدوه. ما عليه. افتح هذه. الناس كامل خرجوا، قعد غير هو. ما يكونش بدل رايو. هاو جا، هاو جا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. على سلامتك وليدي، على سلامتك، على سلامتك وليدي. الله يسلمك. واش راك؟ وحشناك يا وليدي. توحشك الخير بابا. علاش تعطلت يا وليدي؟ الناس كامل خرجوا وقعدت حيران عليك وخفت تبدل رايك. ال bagage تاعي طول، كيفاش نبدل رايي؟ قريب راح سقسيت عليك. وكما كنت جاي كنت نقول لكم. هيا يا وليدي، هيا بابا. نروحوا للدار، يماك راهي مقلقة عليك وقلبها راهو محرق عليك. بابا كل حاجة وصلت كيما لازم. صح بابا، هيا بالسلامة. صح. أنا طلعت لك الموديل الجديد، حاجة هايلة ما تعرفي. واو، كملي كلش باش نوجدوهم المعرض. علاه وقتاه المعرض؟ قريب قريب. راكي مقلقة باش تروحي وتخليني. أنا نخليك لا غير ربي يهديك. هتولي معروفة، تقعدي تخدمي معايا. معلوم نخدم معاك. خوله وش بيكي؟ ليلى راني مسافرة يومين ولا 3 أيام. على غير خير. شوية مريضة وعندي contrôle نديرو كل عام. ربي يجيب الشر. ايه ما نوصيكش، راكي في بلاصتي. كون كيما هانية. ونخلي لك المفتاح تاع المخزن وتدبر راسك. مش مشكل. بصح القناطر برك اللي سجناهم للمعرض وين راهم؟ خفت يتقاسوا، ديتهم للدار. والخضره هذه كملتيها؟ ايه الخضرة كملت، بقات لها الخياطة برك. ايه يما لا وجديها باه نديها معايا. خلاص انا ما نروح نوجدها هكذا ما نعطلكش. هكذا عزيزتي. ليلى جيبيها. كمال، ايه كمال، دخلوا دخلوا. مرحبا، زارتنا البركة. ريح ريح، تفضل. وحشتك يا صاحبي. هذه غيبة. ايه الخدمة اللي بعدتنا على بعضنا. وش راك؟ نقولوا الحمد لله. والخدمة كيفاش ماشية؟ هو يا صاحبي الحالة ما تشكرش. غير الخير. واش نحكي لك؟ دارت بيا الدنيا بعد ما كنت الفوق صبحت لتحت، وقلت غير خويا جمال اللي ممكن يعاونني ويخرجني من هذه المحنة. احكي لي واش كاين؟ انت باباك وخوك. راكي تعرفي يا ماما المطار والطياره طول باش تجي. توحشتو بزاف. توحشتو بزاف. وليدي عماد اقرا قرايه صحيحه. مانع عندها الزهر، ما عندها وين تلقى واحد كيما وليدي عماد. هي تحبه وهو كيف كيف، والسي العربي يحبه. العربي وين يلقى واحد يخلفو كيما وليدي عماد؟ انعل الشيطان يا مرا، قتلتي الراجل وهو حي. هو مريض مكرفص ما يشفع لا والو، وكي حط وليدي عماد في ديك البلاصة معناها راه يشوف بعيد بعيد. يما يما أرجع. ها وليدك راه لا قول لي واش راك انت؟ لاباس يما، توحشتكم. راهو لاباس عليه، راهو زاد مزيان. يما اطلقيه حتى انا ثاني، اطلقيه يا يما حتى انا توحشت خويا عماد. لا خوك توحشت. هيا نروح نحلو، هيا. واش راكم؟ طيبت لك فطور هايل. ما تقوليش درت لنا شخشوخه يما. وهذه حاجة تنساها ماما. ايه على بالي بلي وليدي حباب بزاف. ما تنساوش عندي بزاف ما كليتهاش. نروح نجيب لك تاكل. ريحي يا يما، ريحي ريحي، راني توحشكم. واش راك بابا؟ لازم ندي عماد عند عمو العربي يسلم عليه، اللي راهو دائما يسقسيني عليه. وقال لي برك يجي نجيبهولي. على بالي العربي يحب عماد بزاف من صغرو. صح انا تاني توحشت وليدي العزيز. ديه صح رجعوا لي بالخفه. قولي بثانية. ما تخافيش يا يما، ما راحش نطول، ما انا توحشتكم بزاف. هيا يلا يلا. روحوا بسلامه. الله يسلمك، هيا. ما تطولوش. زوز بوراك. وي سيليا، عجبتك القعدة؟ هايلة. زعما صح؟ معك انت لازم تكون هايلة. اما انا نقول لك سيليا، شحال تمنيتها وما كنتش نتخيل يجي النهار نكونوا هكا متقابلين. حتى انا تاني تمنيت نقعد معاك على خاطر فرحتني، وغنيتك اللي غنيتها لي في l'anniversaire نتاعي كستني بزاف. ودير في بالك بلي كاين ناس بزاف يحبوك ويحبوا يكونوا من معارفك. مثلك مثل المرجان. حزنوني فيك التجار، ألف وعليك حكايات كبار، وانا بروحي بحار، خوفوني من قاع البحار. جهلوك اللي ما يعرفوك، كنز كبير بيديهم ضيعوك، ما عرفوش كيفاش. لك مثل المرجان. أنا عايم ما بين الأمواج، سهران والنوم يا حلالي، يا ربي يا فراج انت داري باللي جرالي. مثلك مثل المرجان، صافي تقيم بالأخبار، تعبك عيش ونص وضرار. مثلك مثل المرجان، مثلك مثل المرجان.